السلام عليكم. معكم الاستاذ منير شبوه، استاذ اللغه الفرنسيه في كور دي زاد. نبداو بدون اطاله كما وعدناكم. ندخلوا اليوم في البروجي 1 ونحكيو على لا ستركتور تاع لو تكست هيستوريك، معناتها كيفاش متكون تكست هيستوريك، كيفاش نعرفوه. دونك سهله جدا. تكست هيستوريك اللي هو النص التاريخي نعرفوه من زوج حاجات. اولتها هما لي دات معناتها تواريخ ولا تاريخ. مع التاريخ هذا، مع التواريخ راح يكونوا دي زيفينمون. لي زيفينمون هما الاحداث. نزيدو اس لهنايا ولي دات لهنا نزيدو لها اس بيسك رانا في البلوريال. الوغ الاحداث والتواريخ يمشيو كيف باغ اكزومبل اول نوفمبر 1954 وشنو هو الحدث تاعو وشنو هو ليفينمون ديالو هو اندلاع الثوره التحريريه فور اكزومبل. الوغ تكست هيستوريك هذا اللي هو التكست ولا النص التاريخي يقدر يشمل بليزيور دومين، ماشي غير كيما نعرفوا حنايا لا غير برك الحرب. نو، يقدر يكون صحيح، يقدر يكون الحرب، يحكي على الحرب العالميه، لا غير مونديال 1 2. يقدر يحكي على الحرب تاع الجزائر، الثوره الجزائريه اتسيتيرا. ولكن التكست هيستوريك هذا يقدر يشمل مواضيع كثيره. وشنو هما المواضيع اللي يقدر يشملهم؟ يقدر يكون تكست هيستوريك هذا النص التاريخي يقدر يكون يحكي على ان بيرسوناج هيستوريك. كي نقول بيرسوناج هيستوريك معناتها شخصيه تاريخيه. باغ اكزومبل بيطاط، باغ اكزومبل على باليش انايا باغ اكزومبل نقولوا شخصيه رئيسيه من غير اللي ماتوا. باغ اكزومبل نقول مولود حمروش، بودياف. هادو شخصيات نسميهم شخصيات تاريخيه ولا نقولوا سو سون دي بيرسوناج هيستوريك. عندكم ثاني يقدر يكون تكست هيستوريك يحكي على ان ايفينمون كولتوريل. كي نقول كولتوريل معناتها حدث ثقافي. الحدث الثقافي هو حدث يقدر يحكي على لا كولتور في لو موند، كومون سو ديرول الثقافه في العالم. يعني يحكي على يشمل الثقافه. ان اوتر دومين اللي ثاني يحكي فيه التكست هيستوريك ولا النص التاريخي هو ليكونومي. وشنو هي ليكونومي؟ هي الاقتصاد. Par exemple, la crise financière تاع 2014، la crise financière تاع 1920، الأزمة الاقتصادية تاع 1920. يقدر يكون ثاني لو سوجي تاع لو تكست هيستوريك يقدر يكون ثاني سبورتيف، على يحكي على لو سبور. باغ اكزومبل ليستوار دو لا كوب دو موند، تاريخ كأس العالم. يقدر يكون يحكي ثاني هنا قلنا سبور رياضة. يقدر يحكي ثاني على لاغ وشنو هو الفن. يقدر يحكي ثاني على لا تكنولوجي. كي نقول لا تكنولوجي هي تكنولوجيا، هي وسائل تاع التكنولوجيا كيما التليفون، كيما لي فواتور، كيما لي ساتيليت، كيما لو بروغري التطور. دونك هادو هما هنايا لي ديفيرون دومين اللي يقدر يحكي عليهم لو تكست هيستوريك. وماشي شرط يكون تكست دونك لازم يكون فيه يحكي على لاغير. دونك يقدر يكون واحد من هاد الدومين لكن التكست هيستوريك راح يكون بوكو بلوس. وشفنا في لي باك اللي دازو راح يكون على لاغير، على الحرب اون جينيرال. و بريسيزيمون يحكيو ثاني على الحرب اللي صارت في الجزائر، معناتها سواء الثوره تاعنا تاع اول نوفمبر، سواء تاريخ تاع قبل الثوره، ولا يعني يشمل ولا يحكي لنا على الثوره تاع الجزائر اون جينيرال في لي سوجي تاع الباك. الوغ عندنا ثلاث انواع تاع التكست هيستوريك. وشنو هما هاد لي تيب تاع التكست هيستوريك؟ راح يكون عندنا اولتها يكون عندنا فيه البروميي تكست يكون فيه لوتور يكون يحكي لنا ان ايفينمون باسي، يحكي لنا حدث
تاريخي. دونك يحكي لنا على حدث تاريخي، لهنا لوتور راح يعطينا دي زانفورماسيون، راح يمد لنا معلوم دي زانفورماسيون، راح يمد لنا دي زانفورماسيون وراح يكون اوبجيكتيف. واش معناتها اوبجيكتيف؟ راح ما يتدخلش، ما يمدش الراي ديالو لهنايا، راح يحكي لنا يسرد لنا ان ايفينمون باسي. هذا ما كان. دونك راكونتي يحكي. ثاني شيء ولا دوزيام تيب تاع تكست هيستوريك هو وين يكون الكاتب اللي هو لوتور، الكاتب راح يكون بيرسوناج. كيفاش هذا راح يكون بيرسوناج؟ معناتها الكاتب هذا اللي راهو يكتب في النص التاريخي هذا معناتها كان شاهد ولا كان بيرسوناج في لو تكست ديال في ليستوار هذيك، في لو في هذاك. باغ اكزومبل نحكموا مجاهد مازالو عايش باغ اكزومبل، وراهو يحكي على ان في هيستوريك وهو كان يبارتيسيبي فيه، هو كان فيه. معناتها راهو يحكي لنا، راهو لهنا راهو تيموان، راهو شاهد هكذا. دونك راهو اوتور و بيرسوناج اون ميم طون، معناتها راهو كاتب و تيموان و بيرسوناج. كيفاش نقدروا نعرفوا هذا لو تكست هذا، لو تيب دو تكست هذا؟ حنا نلقاو بالبزاف لو برونون بيرسونيل جو، خاطر بويسك الكاتب هو راهو بيرسوناج وهو اللي راهو يكتب، دونك هو اللي راهو يحكي لنا والشاب، دونك راح يستعمل لو برونون بيرسونيل جو. وعندنا ثالث نوع من النص التاريخي اللي هو لو تيموانياج. لو تيموانياج هذا نجيبو الكاتب واش يدير؟ يجيب لنا شهاده، داكور. معناتها انا باغ اكزومبل راني كاتب، راني هيستوريان، مؤرخ ولا كاتب، راني نحكي على ليستوار تاع باغ اكزومبل الثوره تاع بين 54 و 62. باش نوثق المعلومات ديالي راح نجيب اون بيرسون، شخصيه تاريخيه، داكور، اللي رايحه تحكي على لي زيفينمون هذوك اللي صراو. معناتها انا راني الكاتب وراح نجيب اون اوتر بيرسون، شخصيه اخرى رايحه تحكي واش صرا، توثق لي زيفينمون اللي راني نكتب فيهم، الاحداث اللي راني نكتب فيهم، داكور. هادي باش سي بور رونفورسي لي زيفينمون هاد، سي بور رونفورسي لا فيراسيتي. معناتها نزيد نعطي مصداقيه الحدث التاريخي اللي راني نحكي عليه بالتيموانياج هذا. دونك تيموانياج معناتها شهاده. وكيفاش راح نفيق باللي راني دون ان تكست اللي فيه تيموانياج؟ راح نلقى لو بلو سوفون ولازم نلقى لي غيومي. دونك لي غيومي هادو معناتها كيما في الديسكور ديريكت عندنا لي غيومي سي دي بارول رابورتي، معناتها جبنا شهاده تاع بنادم تاع انسان وحطيناها في النص. معناتها كي نشوف لي غيومي معناتها الهضره هذيك ماشي ديالي انا ككاتب، الهضره هذيك تاع الشاهد اللي كان يحكي في ليفينمون هذاك. فوالا. دونك هذا هو غروسو مودو لو ريزومي تاع لو تكست هيستوريك، واش يكون فيه، كيفاش نقدروا نعرفوه، وشنو هما لي تيب دو تكست اللي يكونوا فيه. دونك بدون اطاله نروحوا ديريكتومون لون كيسيون، سؤال يطيح بالبزاف في الباك. دونك اللي هو نسحو رابيدمون ونقول لكم معناه. اول سؤال ولا سؤال اللي يتكرر بالبزاف في الباك، سواء بور لي سيونتيفيك ولا بور لي لاتر ولا بور لي لونغ، يطيح بالبزاف. هو يقول لك لوتور اللي هو الكاتب اي ديك دو بوين، ويقول لك جورناليست هيستوريان ولا تيموان. سؤال هذا يطيح بالبزاف. الوغ كيفاش نقدر نفرق بين
اذا كان الكاتب جورناليست، واش معناتها جورناليست، واش معناتها هيستوريان، واش معناتها تيموان. الوغ جورناليست صحفي، هيستوريان معناتها مؤرخ، تيموان شاهد. كيفاش نقدر نعرف اسكو لوتور راهو جورناليست، هيستوريان ولا تيموان، صحفي مؤرخ ولا شاهد؟ سهله بزاف. نروحوا لا سورس، شوفوا مليح معايا، تبعوا مليح معايا. لو جورناليست الصحفي كيفاش نقدروا نعرفوه في لا سورس؟ راح نلقى هاد الجمله، هاد الصيغه تاع الجمله مكتوبه كيما راح نعطيها لكم، كيما راح نمدها لكم. راح تلقاو لو نون، اسم تاع الجريده. دوكا تقول لي انا بالك ما نعرفش الجريده، ما نتبعش الصحف، ما نقراش. ماشي مشكل، سهل. راح تلقى باغ اكزومبل هكذا لو موند، هذه جريده فرنسيه. ولا راح تلقى لو جورنال ليبرتي باغ اكزومبل، هذه تاعنا تاع الجزائر، ليبرتي، الوطن، ايتترا. تلقاو فيرغول هكذا كيما راني نوري لكم، هكذا فيرغول، ومن بعد تلقاو اون دات لهنايا. تلقاو تاريخ باغ اكزومبل ليبرتي 15 janvier 1999. داكوغ. دونك وإذا لقيتوها هكذا بهاد الصيغه، كلمه بو امبورط الكلمه، هنا بالك ما تعرفوش واش معناتها نتوما، هاد لو مو هذا ما فهمتوهش يا سيدي. تلقاو ان مول لهنايا اللي هو العنوان تاع الجريده، بلوس اون دات، زايد لا دات لهنا التاريخ، باغ اكزومبل 15 janvier 99. هنا رانا سور اي سارتان بلي سي ان جورناليست. معناتها لو تكست هذا اللي لقيتو في لا سورس جبناه من ان جورنال، اون ريفيو، ماغازين، يقدر يكون ميم ان سيت انترنت. داكور. مي لازم تكون لا دات باش نقولوا بلي لوتور راهو جورناليست. هكذا. كيفاش دوك نقدروا نعرفوا بلي لوتور راهو هيستوريان، معناتها راهو مؤرخ؟ سهله بزاف ثاني. بنفس الصيغه نروحوا لا سورس، هكذا راح نلقى الاسم تاع الكتاب. راح نلقى باغ اكزومبل ليستوار دو l'Algérie. هكذا. بعد نلقى فيرغول، كون معايا ليستوار دو l'Algérie. هذا عنوان تاع الكتاب، العنوان تاع الكتاب اللي خرجنا منه النص. طري بيان. دونك ليستوار دو l'Algérie. بعد نلقى او دي، تكون مكتوبه او دي، دوك نفهمكم واش معناتها او دي. نقدر نلقى اون دات، دي فوا نلقى اون دات ثاني وقتاش خرج هاد الكتاب هذا. دونك كي تلقاو او دي هذه معناتها ايديسيون. واش معناتها؟ دار النشر. دونك سواء تكون مكتوبه ايديسيون هكذا، ولا تكون مكتوبه او دي. الاو والدي زوج حروف الاولين، وكي يكون او دي معناتها ليديسيون، معناتها دار النشر. وإلا كانت كاينه ليديسيون اللي هي دار النشر فورسيمون راح يكون كتاب. وإذا كان كتاب راح يكون مؤرخ، راح يكون هيستوريان. داكور. تري بيان. دوكا كيفاش نعرفوا بلي لوتور راهو تيموان، راهو شاهد، ما راهو ني جورناليست ني هيستوريان؟ سهله بزاف ثاني. الوغ زوج حاجات. الا شفيتو من قبل قلنا لوتور يكون بيرسوناج راهو تيموان، معناتها هو راهو في نفس في حد ذاته راهو تيموان، لوتور اللي يكتب النص. كيفاش نقدروا نلقاو نعرفوها؟ من التكست. اذا لقيت جو في التكست، واذا لقيت لي غيومي، اذا لقيت لي غيومي هنايا صافي دير بليك لوتور ما راهوش تيموان، معناتها جاب لنا لهنا تيموانياج. اتونسيون، لهنا جاب لنا تيموانياج. تبعوني مليح لهنا. اذا لقيتو جو في النص معناتها لوتور راهو تيموان. هكذا حنا قلنا من قبل باش نعرفوا بلي كاين تيموانياج ولا تيموان، قلنا كاين جو اي لي غيومي. الوغ الا كانوا لي غيومي، لوتور هنا شكون هو لوتور اللي كتب بالنص راهو تيموان.
الا لقينا جو معناتها راهو تيموان. الا لقينا لي غيومي معناتها جاب لنا ان تيموانياج. ودون سو كالا ما يقولكش لهنايا لوتور، هنا يقول لك يعطيك اسم تاع البنادم تاع الشخصيه اللي راهي مكتوبه في لو تكست. يقول لك باغ اكزومبل جميله بوحيرد اي جورناليست هيستوريان ولا تيموان. هنا دون سو كالا باردون تقدروا تقولوا باللي جميله بوحيرد تيموان. صح اذا كان لوتور ما تقولوش باللي تيموان، خاطر تيموان شاهد، وشاهد معناتها اللي راهو في نفس الوقت راهو بيرسوناج وراهو في نفس الوقت اوتور، معناتها اللي كتب النص واللي راهو شاهد هو نفسه. داكور. دونك اذا كان عندكم جو معناتها راهو تيموان. اذا كانوا لي غيومي صح، لي غيومي معناتها تيموانياج، صح تيموانياج هذا تاع لي غيومي ماشي تاع لوتور، تاع لو بيرسوناج اللي كان في النص اللي كتبو لوتور. سي كلير. دونك كيسيون هادي طيح بزاف في لي سوجي تاع الباك، سورتو ريسامون هاد لي باك الاخرين اللي جازو يطيح بزاف. داكور. وطيح بوكو بلوس في التكست هيستوريك. فوالا. نروحو دوكا une deuxième question les طيح pas mal de fois في لو تكست هيستوريك. وشنو هي هاد لا كيسيون؟ سؤال يطيح بزاف، انفان ماشي بزاف مي في 10 سنين اللي جازو هادو طاح 4-5 خطرات في التكست في لي سوجي تاع الباك في كاع لي فيليير سيانتيفيك لونغ ولا لاتر، اللي هي لا سوبجيكتيفيتي و لوبجيكتيفيتي تاع لوتور. دونك لا سوبجيكتيفيتي، دوك نفهموا واش معناتها لا سوبجيكتيفيتي وشنو هي لوبجيكتيفيتي. الوغ باش نفهموا لا سوبجيكتيفيتي و لوبجيكتيفيتي نسيو نترجموا هاد زوج كلمات. لا سوبجيكتيفيتي واش معناتها؟ لا سوبجيكتيفيتي هي انه انا اتدخل ولا نمد رايي ولا نعبر على رايي، هذه هي لا سوبجيكتيفيتي. لوبجيكتيفيتي واش معناتها؟ لوبجيكتيفيتي انا نكون حيادي، لوبجيكتيفيتي نكون نوتر، لوبجيكتيفيتي نكون موضوعي، ما ندخلش ما نعطيش الراي ديالي. داكور. الوغ لا سوبجيكتيفيتي دونك هنايا نقول لوبجيكتيفيتي نكون موضوعي. كي نقول موضوعي معناتها ما ندخلش، ما نمدش لو بوين دو فيو ديالي، ولا هنايا نمد الراي ديالي، هنايا نمد الراي ديالي، نمد لو بوين دو فيو ديالي. الوغ لا سوبجيكتيفيتي هذه اللي نمد فيها رايي تتقسم على اثنين هكذا. من بعد نعاودو نوليو لوبجيكتيفيتي. كي نفهمو مليح لا سوبجيكتيفيتي خلاص لوبجيكتيفيتي تبان واضحه. الوغ لا سوبجيكتيفيتي فيها لا سوبجيكتيفيتي نسميها اكسبليسيت. دوك نفهمكم. وفيها لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت. الكلمات هادو ان سون با تري امبورطونت. علاش؟ لخاطر لا كيسيون ماراش يقول لك اسكو لوتور راهو امبليسيت ولا اكسبليسيت، نو يقول لك اسكو لوتور، اسكو الكاتب راهو سوبجيكتيف ولا راهو اوبجيكتيف، اسكو تدخل في النص ديالو ولا ما تدخلش، ولا راهو موضوعي راهو حيادي. الوغ كي نقول لا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت معناتها لوتور راهو بريزون في لو تكست، راهو يبان في لو تكست دو مانيير كلير، معناتها واضح بليك راهو في لو تكست. كيفاش نقدر نعرفو بليك راهو في لو تكست؟ كي نلقى باغ اكزومبل لو برونون بيرسونيل جو انا، او بان بليك راهو في لو تكست. نلقاو تاني moi, le pronom tonique moi. نلقاو تاني par exemple à mon avis. واضح بلي هنا son avis معناتها
او يحكي على روحه مون افي راهو يحكي على روحه. نقدر نلقى لي فيرب دوبينيون جو بونس جو كروا ايتترا. هنا لوتور في لا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت راهو واضح. هنا نقدر نعرف فاسيلمون باللي راهو بريزون في لو تكست، باللي راهو دخل في لو تكست، il est dans le texte de manière très claire. La subjectivité implicite ركزوا فيها مليح معايا. لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت الوغ اكسبليسيت باش نعاود نولي اكسبليسيت معناتها ديريكت، معناتها هنايا بصفه مباشره ولا مباشره كيما تحب. لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت راهي انديريكت بصفه غير مباشره، معناتها الكاتب لوتور راهو بريزون في لو تكست مي ما يبانش، ما راهوش يبان. كيفاش نعرف بلي لوتور راهو بريزون في لو تكست وما راهوش يبان؟ معناتها سي با تقولوا لي كيفاش هذا راهو في لو تكست وما يبانش، كيفاش كومون؟ سهله. الوغ اذا كان عندكم في لو تكست دي زادجيكتيف، adjectif صفة. إذا كان عندكم في لو تكست ان adjectif راكم تقراو في كاع لو تكست، راكم تقراو بديتو تقراو لو تكست من الكلمة الأولى حتى الكلمة الأخرى. قبل الكلمة الأخرى لو ديرنيي مو تاع لو تكست تلقاو ان adjectif صفة وحدة برك. باغ اكزومبل جولي معناتها لوتور راهو دخل لهنايا بصفة غير مباشرة انديريكتومون. فالي با يقول جولي. علاش قال جولي؟ نعطيكم ان اكزومبل. نقول هذا سي ان ستيلو، صحيح ولا لا؟ كاع رانا شايفينه ستيلو، هذا ماشي حاجة واحدة أخرى، ستيلو. أنا نقول لك صا سي ان ستيلو، هذه سيارة ستيلو، صح. يجي واحد آخر يقول لك سي ان جولي ستيلو. شنو هي لا ديفيرونس بين هاد لي دو فراز؟ لا ديفيرونس هو لادجيكتيف جولي. هو فرايو لو ستيلو شافو جولي، معناتها دخل انديريكتومون بلادجيكتيف كاليفيكاتيف. سي كلير. دونك على بالنا في زوج بليك هذا ان ستيلو، بصح هو زاد شغل دخل مد رايو في هاد لو ستيلو شافو بليك شباب، دونك مد رايو دو مانيير انديريكت. هذه هي لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت اترافير لي زادجيكتيف. بلي زادجيكتيف كاينه حاجه واحده اخرى، لي زادفيرب. كاع لي زادفيرب سو سون دي مارك دو سوبجيكتيفيتي، معناتها سي دي سين يخلونا نعرفوا بلي لوتور راهو في لو تكست. باغ اكزومبل نلقى سيغتانمون، نلقى باغ اكزومبل بيان. هادو سي دي زادفيرب. دونك اذا لقيت ان ادفيرب في النص معناتها لوتور راهو بريزون دون لو تكست، راهو في لو تكست. ما راهوش صحيح، ما راهوش باين، ما راهوش واضح، مي راهو في لو تكست. سي كلير. او عندنا لي زادجيكتيف، عندنا لي زادفيرب، عندنا ثاني لي تيرم ميليوراتيف ou les termes péjoratifs. Les termes amélioratifs, les termes péjoratifs. واش معناتها un terme amélioratif؟ un terme amélioratif معناتها كلمة إيجابية positive، معناتها كلمة إيجابية. exemple نعطيكم مثال. Le bonheur, la joie, c'est des mots, ce sont des mots amélioratifs, positifs. كي نقول la joie, الفرح، السرور، هادو كلمات بوزيتيف. داكور. إلا استعملهم الكاتب لوتور في النص ديالو معناتها راهو بريزون في لو تكست. سي كلير. عندكم ثاني لي تيرم بيجوراتيف. لي تيرم بيجوراتيف هادو وشنو هما لي تيرم بيجوراتيف؟ كيف هما كلمات مي نيجاتيف، ولا نقولوا ديبريسياتيف. سواء تلقاو يقول لك بيجوراتيف ولا يقول لك ديبريسياتيف.
وهاد لي مو هادو كلمات سلبيه. par exemple la violence. العنف كلمه سلبيه. Donc c'est un terme péjoratif. إذا كان un terme péjoratif معناتها l'auteur راهو présente le texte, راهو في le texte mais بصفة غير مباشرة de manière implicite. كاين تاني la conjugaison. La conjugaison يقدر يكون un signe يبين باللي l'auteur راهو présente le texte. Par exemple le conditionnel. Le conditionnel, le temps du conditionnel, اللي ان شاء الله يكون عندنا وقت وين نديروا حصه نخصوها غير على لا كونجوغيزون باش تعرفوا وشنو هو لو كونديسيونيل وشنو هو باسي كومبوزي كيفاش يتكونجوغا وكيفاش نصرفوهم وين نحطوهم ايتترا. نديروا عليهم حصه غير على لي طون دو كونجوغيزون كي نافونسيو في البروغرام تاعنا ان شاء الله. دونك قلنا لو كونديسيونيل يقدر يكون ان سين يبين بلي لوتور راهو سوبجيكتيف راهو بريزون دون لو تكست راهو في النص. D'accord, او عبر على راي ديالو بان طون دو كونجوغيزون. نعاودو نقولوا ليها هذه ان بو بلو طار. عندنا ثاني لا بونكتواسيون. كي نلقى في النص لو بوين ديكسكلاماسيون علامه التعجب شكون يديرها الكاتب. دونك الا حطها الكاتب معناتها هو شاف بليك هذيك الجمله اللي كتبها ولا هذاك الحدث ولا هذاك بان له بيزار بان له ماشي نورمال. دونك هو دارها. Donc ça veut dire que راهو présent dans le texte. إذا كان point d'interrogation تانيت معناتها بلي l'auteur راهو présent dans le texte راهو يتساءل هنا الكاتب هذا راهو يتساءل. fallait pas يدير le point d'interrogation باش يكون باش ما يكونش موضوعي ولا باش يكون استغفر الله يا ربي باش يكون موضوعي. dès le point d'interrogation ça veut dire بلي راهو سوبجيكتيف. داكور راهو باين في لو تكست راهو وضح الراي تاعو راهو بان في لو تكست. داكور الوغ كاينه حاجه واحده اخرى ثاني في لا بونكتواسيون عندنا لي 3 بوين. كي نلقاو لي 3 بوين هكذا 3 بوين ماشي تاع ايتترا وماشي تاع لي كروشي اللي فيها لي كروشي هكذا نو لي 3 بوين هادو تان سي ان سين اللي يخلينا نعرفوا بلي لوتور راهو بريزون دون لو تكست. دونك برينسيبالمون هادو هما لي مارك دو سوبجيكتيفيتي تاع لو تكست. دونك اذا كانوا واحد من هادو كاينين واحد اخرين كاينين بزاف مي نعطيكم لي لازمين اللي تقدروا تم تعرفوهم تفيقوهم كيما لي زادجيكتيف لي زادفيرب الكلمات الايجابيه والكلمات السلبيه ولو كونديسيونيل. دونك هادو يخليكم تعرفوا بلي النص راهو سوبجيكتيف ولا الكاتب راهو سوبجيكتيف. دونك لوبجيكتيفيتي وشنو هي؟ كيف فهمنا دوكا شنو هي لا سوبجيكتيفيتي؟ لوبجيكتيفيتي الموضوعيه ولا كي يكون الكاتب يكون موضوعي كيكونوا هادو كاع يكونوا ابسون ما يكونوش. داكور اذا ما كانوش هادو كامل هنا دون سو كارا نقول بلي لوتور راهو اوبجيكتيف دون سو تيكست. ونكملوا على هذا الشيء ويعطيكم الصحة ونعطيكم رونديفو ان شاء الله لقاء ان شاء الله نهار الخميس ان شاء الله نزيدو نحط لكم 2 ولا 3 فيديو ان شاء الله فيهم نافونسيو فيهم في البروغرام تاعنا تاع لو تكست هيستوريك. الوغ ولا عندكم اسئله اطرحوهم في لي كومونتير شاركونا بالتعليقات ديالكم ومرحبا بكم والسلام عليكم ورحمه الله. تبقاو على خير. بسلامه.